إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على محمد. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على محمد. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.